رقدت في الكوما عملناه شهر كامل. صباح الحكاية. اليوم ثم امرأة في مخيم عدد 108، امرأة صفاقسية عمرها 35 سنة، عملوا عندها عام ونص، جاتها 4 جلطات في مخ، رقدت وغابت وقالوا باش يحضروا لها باش يكفنوها، باش محسوب توفات. فالطبيب نتاعها قال لهم لا، عندي محاولة ان شاء الله باذن الله نرجعها بحول الله. بعد شهر قامت، لكن قعدت غايبة في الوعي نتاعها، وبعد شهر قامت لاباس ولكن ما تراش. عندها عام تو ما تراش بكل، عندها عام ما تراش. ما تسمعش. تسمع فيا؟ عندها عام ما تراش وما تشوفش. جابوها يقودوا فيها ولادها حتى المطار، اعطوها امانه للنساء اللي طلعوا معها في الطيارة يقودوا فيها، وطافوا بها الكعبة الشريفة وسعوا بها السعي وهي ما تراش في كروسه، وهي طالعه في الطيارة تقول يا ربي انا جيتك عمي ان شاء الله نرجع قصير. امين يا رب. انا جيتك عمي، هذاك الدعاء. واصحابها النساء يقولوا راهي ديما تقيم الليل. اصحابها النساء اللي معاها المراة هذه قالت النهار كله هي تصلي وتقيم الليل، تقول له يا، وتدعي بالناس الكل وتدعي تقول يا ربي انا جيتك مراش نحب نرجع بصيرة. فاليوم قامت البارح في الليل عملت قيام الليل، قامت الصباح قلت لها يا مجمع ما نعرفش اسمها المراة، قلت لها تقول لها بنتي هي، قلت لها يا وليد نشوف الخيمة هاي لونها كذا هاي لونها كذا. الله اكبر. الله اكبر. المراة موجودة في مخيم 108، تو كنا بحذاها وصورناها وحكينا معاها ودعت لنا حتى احنا اللي نحن. فالدعاء اليوم مستجاب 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 باذن الله. ان شاء الله. السلام عليكم.